اسمع اسمع، من نشكي حالي يلي شغلتي بالي نبت سهران ليالي. خويا راه ما نعرفش نغني، بغيت نضحك معاك وانا مولفه بخير. الله يحفظك خويا، والله ما كنعرف نغني، ولكن اخويا راه متبعكم، تحية لكم. بغيت نضحك. والله. جاو لي 55. المهم peace ليك اخويا، مشرفين، مرحبا بك. وراه ما درتش بالعاني اخويا، انا هو ما تنعرفش نغني، من عند الله ما تنعرفش نغني، فهمتي؟ مرحبا، والله الا مرحبا. الله يحفظك اخويا وتحية ليك. لا، باش تبين لهم انا الغنى ماشي موهبة ديال الله، فهمتي؟ هذاك الشيء اللي كاين. كنعرفو نضحك. الله يطول عمرك، الله يحفظك.